السلام عليكم شباب. شنو ايش دا يسوي مزاد العراق الاول؟ شنو هالقنابل؟ شنو عمي؟ قلب الصغير لا يتحمل فشي. اشردو ل Hermann's drake، طيرة من ال special ات اللي بالعراق. هاي الطيرة ضخامة جسم، مواصفات، وجه، عين، ريشة. شنو عمي بعد ما اتحمل، انا راح اشرد. شنو هاي؟ تخلس ما شاء الله، طيرة الا واحد على واحد، والشهادة double full 2015 Leo Hermann's drake، من الحمام ال special اللي دخل العراق هاي الطيرة. وهاي الشهادة مالتها بنت 903 ابو 60,000 يورو. هذا الطير اللي انباع ب7 دفاتر باخر مزاد. وهنا الكارثة بالطبقة على اخت البولت 764. شنو هاي؟ مو طبقة هاي، شيلو قنبلة هاي، مو طيرة. ما شاء الله مرة. وهاي الشهادة مالتها، وبعد ما يحتاج احكي هواي، يعني ماكو داعي احكي بهاي الطيرة هواي.